Hello, my friends. We study for today random selection. We have a bunch of duplicate names. For programming, we get a GFD or FER or GRF or RFD. نلتقي من جديد أصدقائي ونتابع مع بعض برمجية مميزة، وهي اختيار عشوائي لأسماء مكررة. نلاحظ أن الاسم جيم ظهر لدينا 4 مرات، والاسم آر ظهر لدينا 3 مرات. وهذه البرمجة التي سوف نعرضها بعد قليل تعطي أهمية للرقم الذي يدخله المستخدم. عندما نحدد رقم 3 يختار من كل الجدول 3 أرقام عشوائية، وعندما نختار أرقام أكبر يختار أرقام أكبر. لكن يراعي موضوع الاختيار العشوائي أيضا عدم تكرار الاسم المختار. عندما يختار الاسم الأول جيم والاسم الثاني قبل ما نحصل عليه يتم تدقيقه في الأسماء المختارة لكي لا يتم اختيار جيم and جيم. نتابع مع بعض الفكرة البرمجية عن طريق الواقع. لنكمل مع بعض أصدقائي شرح البرنامج. الأسطر البرمجية لديها عدة متغيرات تم إعطاء الخاصية التابعة لها، ثم نبدأ في حذف أو مسح محتويات من C4 إلى C100 على حسبة أننا يمكن أن نختار 100 رقم عشوائي. ثم نحدد للمتغير أنك سوف تبدأ من رقم 4 على حسبة أن الناتج يبدأ من السطر الرابع. والمتغير الثاني نعطيه المصفوفة التي تقول أنك تبدأ من 1 إلى ما هو موجود في الخلية C2، أي ما تم تحديده من قبل المستخدم. ونكمل المتغير السادس نعطيه برمجة لكي يتعرف على عدد البيانات الموجودة في العمود A، لكن ناقص رقم 1 لأننا استخدمنا السطر الأول في العنوان. ونبدأ بالمتغير التالي أننا نعطيه رقم 1 لأننا هنا سوف نستخدم أن نزيده رقما ورقم. تبدأ الحلقة تقول إذا كانت الآي أصغر أو تساوي ما تم تحديده من قبل المستخدم. إننا أعطينا للآي 1، أما هنا فإذا الآي عندما تضاف تعطي أرقاما إلى أن نصل إلى الرقم الذي حدد من قبل المستخدم لكي نتوقف بالحلقة. السطر التالي الموجود بالحلقة هي عملية أننا سوف نعود ونبدأ من جديد. عندما يتحقق شرط معين نعود ونبدأ من جديد. random وهنا go to random. فإذا سوف نلاحظ هذه الأهمية أننا سوف نجول في الحلقة إلى أن نتحقق أو يتحقق شرط معين. فإذا حددنا random. هلا random number وهي إحدى المتغيرات التي أعطيناها برمجة
الدالة التي تولد أرقاما عشوائية تبدأ من رقم 2 وتنتهي بالرقم الموجود في أسطر العمود A، نضيف له 1. فإذا هذه الأرقام العشوائية إننا تحدد لنا من الأسطر أننا سوف نختار السطر الثالث أو السطر الخامس من هذا العمود. فإذا بدأنا من السطر الثاني لأن السطر الأول محجوز للعنوان، وثم أخذنا الناتج الذي استعرض لنا في هذا المتغير الذي يعطينا أرقام أو عدد الأسطر المستخدمة. فإذا الفانكشن random between تقول أعطيني الأرقام بين هذه الأسطر. يوجد حلقة الفور في التالي التي تقول أنني أريد أن أخذ الأكبر والأصغر أو الأول والأخير من الناتج الموجود في الرقم المختار من قبل المستخدم. الرقم المختار من قبل المستخدم هو 3. فإذا نبدأ من رقم ثم إلى رقم إلى رقم إلى أن ننتهي إلى 3. عندما تبدأ هذه حلقة فور يوجد شرط ليقول هل الاسم المختار هو يساوي المصفوفة التي نحن نقف عليها. فإذا المصفوفة ARE هي الأسماء المختارة. نحن الآن ليس لدينا أي مصفوفة، فإذا تؤخذ افتراضيا الاسم الأول. أما عندما نجول في الحلقة للمرة الثانية لكي نختار الحرف R أو لكي نضع الحرف R، نبدأ وندقق في الثلاث اختيارات هل هي الR موجودة في هذه الثلاثة. إذا كانت موجودة يتم استبعادها ونذهب إلى Go to Random لكي نتجاوز هذه المرحلة، لأن الجيم تم اختياره. لنفترض أننا اخترنا الجيم في المرحلة الأولى، وفي المرحلة الثانية افتراضيا أعطانا الرقم بالسطر 12. لا نستطيع أو هو لا يستطيع أن يرجع ويسجل رقم جيم لأن الجيم موجودة. فإذا هذه هي الأسطر التي تحدد الاختيارات، التي تدقق أن الاختيار الذي نحن الآن عليه هل هو موجود. إذا كان موجود يذهب إلى random mode. إذا لم يكن موجود نعود بالحلقة إلى next، الحلقة next، ونعطي هذا الخيار نضيفه إلى المصفوفة. نلاحظ المصفوفة أخذت حرف R، ونضيف المتغير I ليصبح -1. وبهذه الحالة نرجع ونتأكد هل ال I أصبحت أصغر أو تساوي. إن ال I هنا أصبحت 2، فإذا أصغر أو تساوي لأنها أصغر. نعود وندخل في الحلقة ونعطي نختار نأخذ ما تم اختياره من قبل المصفوفة، ويتم تدقيق هذا السطر الذي تم اختياره هل هو من ضمن الاختيارات الأولى والثانية والثالثة. نحن الآن سوف ندقق في الأولى والثانية. إذا لم يكن فإذا نعطي الخيار الثالث في المكان الثالث ونضيف الآي خطوة واحدة. وعندما نعود إلى الدو للمرة الثالثة نلاحظ أن الآي أصبحت تساوي الرقم الذي تم اختياره من قبل المستخدم. وبهذه الحالة تنتهي حلقة الدو وتبدأ حلقة تالية تقول إذا الفور تأخذ ما هو محتواه في المصفوفة الأول إلى الأخير، وتعطي للخلية التي نحن تم تحديدها وهي من الرقم 4 في العمود الثالث أي C4 تعطيها قيمة المصفوفة الأولى، ثم نضيف للمتغير أو لرقم 4 للسطر الرابع رقم 1 ونصبح بهذه الحالة السطر الخامس، ونضيف الثاني في الآر ونضيف الثالث في الإف. وهنا تكون
المصفوفة انتهت والمتغير لا نضيف له رقم جديد، وينتهي next ARE وتنتهي البرمجة. شرح مفصل لهذه الخطوات. الآن سوف نلاحظ كيف سوف يتم تنفيذها. نبدأ. نلاحظ أنه تم مسح البيانات، تم إعطاء المتغير رقم 4، وتم إعطاء لهذا المتغير 3 قاعدات على حسب ما تم برمجته من الرقم الموجود في C2. أما هذه البرمجة وهي سوف تعطي عدد الأسطر الموجودة في عمود A، نلاحظ أنها أخذت 11 سطر، والآي إنه متغير لكي نزيده 1. تبدأ الحلقة تقول إذا كانت I إنها 1 والآن C2 إنها 3، فإذا لم يتحقق الشرط بعد، نذهب ونقول أعطيني رقم من بين هذه الأرقام. نلاحظ أن الرقم تم اختياره هو 3 أي 1 2 3، فإذا تم اختيار رقم R. نلاحظ الآن عندما نقول أننا الأول إلى الأخير، عندما نبدأ بالاختيار نقول أن هذه الخلية تم اختيارها في 3، هل هي تساوي ما تم اختياره؟ نحن لا يوجد في المصفوفة أي خيار، فإذا تم التحقق لم ندخل إلى go to random لأننا لا يوجد تكرار، انتهت الإف. والآن يتم إضافة، سوف يتحقق من 3، نلاحظ تحقق من 3، الآن سوف تضاف النيمز ما يحتويه السطر الثالث. نلاحظ أن الرين أخذ الإف أي أنها السطر الثالث هنا، والآي تزاد 1. نلاحظ أننا هنا حصلنا على الخيار الأول الذي هو F. نعود ونبدأ بالحلقة ونتحسس من I أصبحت 2، لكن هنا 3. نبدأ ونعمل. نلاحظ ما هو الرقم الذي سوف يعطينا 5، فإذا السطر الخامس الذي هو ج، وتبدأ تتحسس، لا يوجد، نحن لدينا الإف والجيم ليس من الإف، فإذا تحسس 3 مرات ثم نضيف. لاحظ تم إضافة الجيم هنا، ونبدأ ونختار. نلاحظ الفانكشن الرقم العشوائي سوف يختار أيضا 5. هنا سوف يتم إلغائها. لنلاحظ كيف سوف يتم الإلغاء. هنا تم الإلغاء لأنه تحسس بالإف أنها لا تساوي جيم، لكن الجيم تساوي الجيم، تم إلغائها والعودة لنختار رقم عشوائي آخر. ولو عاد وأعطانا حرف جيم أو سطر 5 لا يقبل فيه أبدا، أو إذا أعطانا رقم 9 لا يقبل فيه، وإذا أعطانا رقم 12 لا يقبل فيه. نعود ونرى أننا حصلنا على رقم 11 الذي هو حرف R مقبول. حرف R سوف نحصل على F ج R. نلاحظ 3 مرات تعاد هذه الخطوات للتأكد من التكرار. حصلنا على حرف R. نلاحظ أننا حصلنا على حرف R. انتهت الحلقة. لماذا؟ لأن الآي أصبحت 4 والآن هنا 3، فإذا انتهت الحلقة. نعود الآن لكي نسجل محتويات المصفوفة في الخلية التي تبدأ من C4. نقول محتويات الخلية من الأول إلى الأخير تأخذ C4. نلاحظ تم تسجيل F في البداية، زدنا السطر، وهنا نقول أننا نريد السطر الخامس من العمود الثالث أن تأخذ ما هي محتويات المصفوفة. الخيار الثاني أخذ ج وأخذ الآر. انتهت البرمجة.
شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة. أرجو أن لا أكون قد أطلت، أخذت فترة 15 دقيقة الشرح، لكن ضروري أن نشرح خطوة بخطوة المراحل لكي يستفيد منها جميع المهتمين. إلى اللقاء غدا إن شاء الله.